السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مطبخ نسمة عامر، وانا معاكم نسمة عامر. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل تجهيزات رمضان معانا ان شاء الله بإذن الله. اول حاجة في تجهيزات رمضان هنعمل النهاردة السمبوسك ان شاء الله، هنعملها في البيت، وخليكي في البيت ومتخرجوش بره، وهنعمل كل حاجة في البيت. لان اي حاجه دلوقتي بره طبعا ما هياش مضمونه، ولا اي حد عارف هي معموله ازاي. هنعملها، هي طريقه سهله جدا، وان شاء الله اوعي تخافي منها. هي طريقه سهله جدا، بس يعني ماشي الخطوات واحده واحده. معانا نص دقيق او ربع دقيق، اي كميه دقيق انت حباها. انا عملت قدامكم بس دولت، بس انا عملت كميه وحطها في الفريزر عندي، خزنتها يعني لرمضان باذن الله. ربنا يعني جعل رمضان كويس علينا كلنا، وبلغنا رمضان يا رب، لا فاقدين ولا مفقودين، ويزيح الغمة دي يا رب، ويزيح البلاء ده يا رب ان شاء الله بإذن الله، وترجع كل حاجة زي ما كانت. هنعمل النهاردة بقى السمبوسة. قلنا لكم معانا نص كيلو دقيق، عليه معلقة ملح صغيرة، عليه معلقة مية، معلقة ملح، ومعلقة زيت، وكوب مية دافي او فاتر. وهنحط الكوب المية، وهناخد منه حسب كمية العجين. يعني انا ما بلزمكيش باي قواعد او باي حاجة تحطيها على العجين. حط كوباية المية جنبك، وخدي منها على قد ما تقدري. لان كل دقيق ليه كمية مية معينة. الدقيق كله مش زي بعضه، انت بتجيبي نوع وانا بجيب نوع، فكمية المية مش ملهاش اي مقادير. احنا نحطها جنبنا وهنعجن منها كده. هي طريقة سهلة جدا ورخيصة جدا. يعني ربع كيلو عمل معايا، او نص كيلو دقيق عمل معايا، يعني عمل معايا كمية جامدة جدا. انا بجيب اللفة ب30 جنيه، حبة صغيرين جدا. يعني بصي، ربع كيلو دقيق او نص كيلو دقيق ب6 جنيه، او ب10 جنيه يا ستي. والمية والزيت عندك والملح عندك، ومبتحتاجش اي حاجة. بصوا يعني اي حاجة مبتحتاجهاش، هي بس عايزة ان انتي تمشي على الخطوات واحدة واحدة كده. خلاص العجينة طول ما هي بتلزق في ايديها تبقى مش كويسة العجينة. خلاص العجينة طلعت من ايديا وبقت كويسة جدا اهيت. هسيبها بقى ترتاح 10 دقايق، عشان هي ما فيهاش خميره، مش هتخمر. هم 10 دقايق بس عشان تقدر هي تتفرد معايا وتبقى كويسه. هنا خلاص بقى العجينه بعد 10 دقايق هعملها كده رول. احطها على الكوتن بورد دي واعملها رول. بس اول قبل اي حاجه احط دقيق على الكوتن بورد، واحط الرول عليها كده. وهقطع ده في حدود 8 قطع. 8 قطع او 6 قطع زي ما انت حابه. انا عملت كذا حاجه، يعني عملت كذا، عملت كيلو. آه، كده هنقطعهم في الحدود، يعني هتبقى في حدود الكورة دي، هتبقى في حدود 50 جرام. لو انت عندك ميزانة او بزني 50 جرام. هنقطعهم كده، وهنكورهم بقى كده بالشكل ده. بعد ما قطعناهم هنكورهم ونحطهم. وبعدين هنجيب بقى في كوباية فيها زيت، ونجيب معلقة، ونجيب يعني حبة دقيق كويسين كده، عشان احنا هنحط على الحاجة اللي هنعملها دقيق وزيت بس. بعد ما كورناهم كلهم كده باذن الله، كده هنعملهم شكل كوره كده، عشان يبقوا الشكل الدائري معانا، يدونا الشكل الدائري اهوت. ان شاء الله نعمل كل حاجه، ومنحتاجش اي حاجه من بره. وهعمل معاكم كمان القطايف، هعمل معاكم كل حاجه. هنا اهوت حطينا دي على الكاتن بورد، وهنعمل نوع بالمردانه كده، وهنفردها. نفرد الحاجه كده بشكل دائري. انا هعمل 4 ب4، وهعمل لكم 2 ب2. يعني اللي هي مش هتقدر تتحكم في 4 تعمل 2 بس مع بعض، وتحطهم عادي على الصينيه اللي على النار. وانت بتعملي كده يبقى في صينيه على النار، حطها على ظهرها او حاجه، على النار، على نار هاديه. بس لازم تكون الصينيه سخنه جدا. بصي هنا هنحط الدوريه كده، وهنعمل نفس النظام. نحط عليه هنا، يعني حاطين معلقه الزيت، كتري زيت في النص عشان ما يلزقش منك، معلقه كبيره. وهنعمل التانية. انا هكمل كل الكميه. بص هنا هحط بقى دقيق. بعد ما حطينا شويه زيت هنحط دقيق في النص كده، وهنحط التاني نفس الموضوع. بصوا هنا برضو هنحط زيت على دي. لو انت عندك مصفة اللي هي مصفة الشاي دي، ممكن تحطي عليها كده اهي. بصوا، وهنعمل التانية الدورية برضو، وهنحط عليها زيت وبرضو دقيق. هنكمل لحد ما نكمل 4 اهوت. خلاص زي ما قلتلك، في خلال وانت بتعملي كده يكون في صينية على النار انت قلباها، او اللي هي الاستوك بتاع الفرن اللي عندك، الحراري او اي حاجة اهو كده.
وهنحط زيت برضو في كل يعني كتري زيت عشان الدقيق ما يلزقش ببعضه. احنا بنجيبها من بره اصلا كلها زيت، يا عالم الزيت ده ايه اصلا، انت بتجيبي من بره ده زيت ايه؟ بس انا ضامنه كل حاجه عاملاها في البيت اهوت. هنكمل كل الكميه، انا بكمل لان عامله كميه كبيره فبوريكم برضو انا بعمل ايه اهوت. بعمل 4 ب4، وساعات لما بيفضل معايا بعمل 2 ب2 وخلاص. ان شاء الله هنعملها في البيت وهتبقى كويسه جدا، وهنخزنها كمان. انا هعمل لكم طريقه تخزين. انا عملت كذا واحده مع بعض عشان اوريها لكم. عملت راسته واعمل التاني اهيت. دي كده اربعات او اتنينات مش فاكره، بس هو كده يعني. عملت كميه كبيره النهارده عشان اخزنها، عشان اخلص بقى من موضوع السمبوسك ده، عشان مش هشتري حاجه من بره خلاص السنه دي، لان الواحد بصراحه خايف من اي حاجه من بره. ده تاني واحده اهيت. عملت كميه كبيره جدا. هي سهله جدا وما تخافيش من اي حاجه، بس اهم حاجه تكتري الزيت فيها اهيت. خلاص كده. بصوا احنا عملنا الاربعه مع بعض اهمت. ده اول حاجه. وانت بتعملي اشتغلي بايدك برضو وما تخافيش من حاجه. بصي لما انت حاطه زيت مفيش حاجه هتلزق، تعملي بايدك كده وكل مره تقلبي العجينه، يعني بتوسعي وتقلبي العجينه عشان يعني دايما الصغيره اللي تحت بتبقى ما بتتفردش كويس. انا هنا اهوت فردت. هعملها بقى بالمردانه كده، هعملها شويه اهي كده. هقدر ان انا يعني اعملها شويه بايديا كده واوسع كده. وبعدين زي ما قلت لك يبقى الطاسه سخنه جدا على النار. هنشيلها بقى ونحطها على النار كده. شلناها اهي على المردانه ونحطها على النار بقى كده على الصينيه، تكون الصينيه سخنه اهي. حطيناها. بصوا يعني هي بتاخدش اصلا 30 ثانيه يعني، بس ما تقلبيش على طول لحد ما تلاقيها ان هي نشفت كده تقلبيها. بصوا الناحيه التانية اهي اتقلبت. هنقلبها تاني اهيت. سهله جدا ما فيهاش اي حاجه، وما تخافيش من اي حاجه وانت بتعمليها، ما فيهاش اي حاجه. ركزي بس انت بتعملي ايه. دي الاربعه اللي مع بعض، وهوريكم برضو هعمل 2 مع بعض، بس العجينه اللي كانت فاضله عندي هعملها 2 مع بعض كده اهي. دي 2 مع بعض، دي 2. التانية كانت 4، دي 2. انا قلبة صاجة الفرن اللي هو الحراري اللي عندي، قلبة صاجة على النار، مشغله البوتاجاز وقلبها عليها ومشغلاه. بصوا اهي سهله جدا وانضف من بره بكتير، وانت عارفه الزيت اللي انت حاطاه فيها ايه. خلاص كده. جبنا اول ما جبناها استنينا عليها شويه، وبعدين ظبطنا الاحرف بتاعتها اهيت وعملناها اهيت. جميله جدا وموفره جدا ما فيهاش اي حاجه. بصوا اهي. دي زي اللي بنجيبها من بره واحسن ولا لا؟ ما فيهاش اي حاجه اهي. بصوا جميله جدا، يا ريت تجربوها. دي بقى الاتنينات اللي انا عملتها معاكم. 2 كانوا فاضلين عجينتين، يعني اللي ما بتقدرش تعمل 4 مع بعض اعملي الاتنين بس مع بعض، وهي اسهل لك بصراحه. الاتنين بتبقى سهله جدا اهوت. 2 هتقدري تحكمي فيها كويس جدا اهو. حطيتهم على النار وهعملهم. سهله جدا الاتنينات. لو انت مش حابه تعملي ال4 ما تعملهمش مع بعض، اعملي الاتنين بس. جبناها قطعناها اهوت. بصوا سهله جدا. بصوا جميله جدا والله ونضيفه، وانت عارفه انت عاملاها ازاي. بصوا اهي. هنقطعها. بصوا دي الاتنينات اهيت. 2 مع بعض كده. دي اللي بنجيبها من بره واحسن ولا لا؟ دي جميله جدا. بصوا بقى انا عملتها كلها هي. عملت كميه كبيره منها جدا عشانها هنا في الفريزر. هنا اللي هم الاتنين اللي صغيرين دول كانوا من الاحرف، حطيتهم ما رميتهمش. هنا هنجيب اي كيس تخزين، وهنحط بقى الحاجه فيه كده في طبق بلاستيك فيلم كده، وهنعينهم وهنكيسهم. وان شاء الله يكون رمضان خير علينا، وهعمل معاكم كل الوصفات اللي انتوا تحبوها. واي حد عايز حاجه يقول في الكومنتات اللي هو عايزه، وان شاء الله باذن الله هرد عليكم. انا بقى محتاجه منكم كده كومنت جميل، يعني شجعني ان انا اطلع واظهر معاكم باذن الله.
و... ولايك بقى للفيديو وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس، وما نحرمش منكم ابدا ولا من كلامكم الجميل. وبشكر كل الناس امبارح اللي بعتت لي رسائل ان هي فرحانه جدا ان رجعت تاني لليوتيوب، وان شاء الله اللي جاي احسن، وباذن الله رمضان كريم عليكم باذن الله، ويا رب يزيح الغمه ويكون رمضان جميل في كل حاجه زي ما احنا متعودين فيه، صلاه وكل حاجه، والمساجد تتفتح باذن الله. اشوفكم على خير باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.